وشكون فينا ما تيبغيش شي حاجة حلوة يقاد بها المزاج ديالو وفي نفس الوقت تكون بنينة سهلة اقتصادية. واليوم غنشارك معاكم اسهل وارخص فلون ممكن توجدو تيجي بحال التشيز كيك واحسن منه بألف مرة بطريقة سهلة بلا كريمة ولا كترة التعقيدات ولا كترة الاضافات ولا جيلاتين ولا نشا. وجدوه بداكشي اللي عندكم. هنا انا كان عندي 3 الانواع ديال البسكوي. هنا كانوا شايطين ليا كل شوية من حاجة. صافي هنا غادي نخلطهم وغادي نطحنهم. كان عندي شويه الاوريو، واحد البسكوي ديال الشوكولاط، بسكوي واحد اخر حتى هو فيه طريفات ديال الشوكولاط. هنا استعملوا اي نوع كان موجود، تقدروا ديروا غير نوع واحد. انا كيف قلت لكم هنا غير كان عندي شويه شويه وجمعتهم في هذه الوصفه. صافي هنا فاش طحنت كلشي مزيان، هنا حتى تنيلهم مزيان مزيان كيف غتشوفوا معايا في الوصفه. وهنا موراها غادي نزيد عليهم 3 المعالق ديال الزبده اللي كنت مذوباها من قبل حتى ولات نوازيط، ما بقاش فيها داك الماء ديالها. صافي عزتها. هنا راه درت النوع من اصل حيواني. هنا اللي خليته فيها داك الماء راه دغيا تيطرخى لكم داك البسكوي، ما تيبقاش زوين الا طولات عندكم هاد التحليه. صافي هنا غادي نخلط داك البسكوي مع بعضياته حتى دخلت فيه ديك الكميه ديال الزبده. كيف شفتوا معايا درتو هنايا في المول اللي غادي نستعمل، اللي هكا تيتحل في الجناب، او لا استعملوا شي سيركل. هنا تقدروا ديروه مربع طويل، تيبقى على حساب داكشي اللي موجود عندكم ديروه. فاش هنا درتو كيف شفتوا راه ما تندهنوا لا بزيت لا بزبده لا بوالو. صافي مباشره على المول. هنا تنبقى نضغط على داك البسكوي بواحد الكاس بالقاع ديالو حتى تنثبتو، وتنحاول تجيني هكا الطبقه اللي تكون مقاده ومسطحه باش في الطبقات يجيو مقادين. هنا دخلتها للثلاجه تشد راسها، وغنصايب معكم الطبقه الثانيه اللي احتاجيت فيها نص لتر ديال الحليب وجوج ديال الساشيات ديال الفلون بالمذاق ديال الفاني. هنا الا كان عندكم ديال الكراميل ديروه، انا كان عندي غير الفاني استعملت غير الفاني. اما الا كان ديال الكراميل راه النتيجه ديالته تتجي تتحمق، المذاق تيجي لذيذ بزاف. واخا هكاك راه ما بيناتهمش الفرق، حتى هذا ديال الفاني راه حتى هو تيجي زوين. زدت هنا 3 المعالق ديال السكر سنيده وخلطت كلشي مزيان مزيان حتى ذوبت دوك الحبيبات ديال الفلون، ودوزته هكا على عافيه اللي كانت متوسطه، وغادي نخليه يطيب بالطريقه العاديه باش نطيبوه هكا حتى تطلع فيه الغليه. صافي عاد تنطفي عليه، وطبعا بقيت تنحرك فيه باش هكا ما يتكتلش وما يلصقش ليا. وهنا غادي نرجع به ومباشره وهو سخون غادي نديرو في الخلاط الكهربائي باش هكا يذوب ليا البسكوي اللي غادي نزيد فيه. عرفتوا هاد الطبقه شحال تتجي بنينه بنينه بزاف، ما تحتاجوا فيها لا كريم شونتي ولا الكريمه السائله ولا نشا. غير بهاد الخطوه هذه راه كافيه تتجي عاقده ولذيذه بزاف. زدت فيها هاد النوع ديال البسكوي اللي كانوا فيه طريفات ديال الشكلاط في الداخل، وكيف قلت لكم زيدوا اي نوع بغيتو، تيبقى لكم الاختيار. صافي هنا غادي ندوز باش نطحن داكشي مع بعضياته. هنا راه بسهوله تيتطحن لحقاش الحليب تيكون سخون ديال الفلون، وداك البسكوي صافي دغيا تيرطاب تيتطحن بكل سهوله. هنا راه ما تنحتاج لا نصفيه لا والو، تيولي الخليط على هذا الشكل هذا تبارك الله كريمي وعاقد. هنا راه بهذه الطريقه هذه تسهلها علينا ودغيا تيعقاد. هنا درت واحد المعلقه وهي اللي تنخوي عليها باش هكا ما تتقبش ليا داك البسكوي وتجيني الحفرات. صافي وخويت داك الخليط. هنا انا بغيتهم طبقات اللي ما يكونوش غلاط بزاف، داكشي علاش درت غير نص لتر. بغيتو الطبقه الثانيه تكون عاليه زيدوا نص لتر واحد اخر، كملوا اطرو وضاعفوا هاد المقادير هادو. صافي ضربت شويه على سطح العمل وغادي ندخلو الثلاجه يبرد واحد شويه غير على ما تصيب الطبقه الثالثه اللي احتاجيت فيها كاس واحد ديال الماء بالعبار ديال الكاس ديال العنبه، مع فلون اللي تيكون هكا عادي، مع واحد المعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، ومعلقه وحده ديال السكر. صافي خلط داكشي مع بعضياته حتى ذوب دوك الحبيبات ديال الفلون على البارد مع دوك الحبيبات ديال القهوه. صافي وغادي ندوزهم على عافيه اللي تتكون مهيله على هذا الشكل، وغادي نبقى مع التحريك المستمر حتى تطلع فيهم الغليه على هذا الشكل هذا. فاش يوصل لهاد درجه الغليان صافي تنطفي عليه. هنا غنخليه غير يدفى واحد شويه عاد نزيدو باش ما يتقبش ليا الطبقه الثانيه.
هنا خديت بسكوي ديال الاوريو وقسمته على هذا الشكل هذا، وهو باش غادي ندير التزيين. وكيف قلت لكم اي نوع ديال البسكوي بغيتو ديروه ديروه، اي حاجه كانت موجوده تقدروا تستعملوها. اما الطبقه الثانيه تبارك الله راه دغيا تتشد راسها، دغيا تتماسك، راه ما تاخذش وقت اللي هو طويل. صافي هنا ستفت دوك القطع ديال الاوريو في الوجه، حاولت هكا نقادهم باش حتى القطع يجوني مقادين. يعني هنا راه خاضوا لي 8 ديال الانصاف. صافي هنا درت واحد المعلقه عاوتاني وخويت عليه هذاك الخليط وتنحاول هكا نوزعه على المول كله. بالنسبه للمول راه فيه 22 سنتيم، وهنا غادي ندخلو يشد راسو في الثلاجه. هنا هاد الوصفه هذه على الاقل على الاقل خليوها ساعتين ديال المكانه، عاد حيدوها من الثلاجه وعاد تقدروا تقدموها وديموليوها على هاد الشكل. ما ديروش قل من ساعتين، راه ما غاديش تجيكم زوينه وفي نفس الوقت غتكون باقا متماسكاتش 100%. صافي هنا فاش خرجتها شوفوا معايا درت هنا واحد الموس، هو باش فرقت ما بين داك الفلون مع الاطار، وغادي نديمو ليه بهذا الشكل هذا. راه تيديمو له بكل سهوله، وحتى التقطاع راه تنقطعو بطريقه ساهله ماهله، ما تيتفرتت ما حتى شي حاجه، حتى دوك القطع تيجيو زوينين، دوك لي طرونش تيجيو تيحمقوا. عرفتوا تحلفوا عليه انه تشيز كيك. هنا راه ما احتاجيت فيه لا كريمه ولا ماسكربون ولا جبن ولا حتى شي حاجه. كيف قلت لكم في اول الفيديو بلا كثرة التعقيدات بلا كثرة الاضافات، غير بهذه الطريقه اللي عطيتكم غتكونوا تحصلتوا على ألذ فلون حسن بألف مرة من التشيز كيك. المذاق ديالو بنين، وحتى داك فاش هكا تجيو تاكلوه تتحسوا بالمذاق ديالو خفيف، ما تيقهم ما والو. وحتى الحلاوه راه تجي زوينه، ما حلوش بزاف بالنسبه للناس اللي ما تيعجبهمش داكشي اللي تيكون حلو. وشوفوا تبارك الله الجماليه ديالو كيفاش تيجي. وكانت هذه هي الوصفه ديالت اليوم. اللي عجباتكم كالعاده ما تبخلوش عليا من لايكاتكم تعليقاتكم المشجعه والمحفزه، باش ان شاء الله دائما نحط لكم وصفات سهله واقتصاديه وفي المتناول. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد، وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. بسلام عليكم وخليتكم على خير.